سلام البنات، ان شاء الله تكونوا ملاح وان شاء الله تكونوا بخير وعافيه. اليوم جبت لكم فيديو جديد، vlog جديد في ال supérette الواحه لولاية تقرت. هنا نتسوقوا من supérette لشهر رمضان ان شاء الله. هنا كيما هكا الدخلة كان غاشي ومنا على بال ما صورت لكمش وصورت لكم المشتريات directement. هنا يعني مع ولادي المفروض نهز ال thon، هزيتو ça y est. درشيت هنا ريكامار، بعد رحت المايونيز. كنت نحوس على حاجة مليحة لهنا، هزيت هذا ستار بصح بعدين بدلته، يعني ما خليتوش، بدلته جبت واحد اخر. هنا عجبني ال flan، كان عندكم اني درت لكم الاسعار، درت لكم كلش، يعني صورت لكم حتى الاسعار. هنا flan 3500، زيت زوج deux les goûts. وكملنا هنا التسوق في هذا السوبر تاع الواحة، يعني كبيرة ما شاء الله ومتوفر فيها كل شيء. انا ما نبغيش نشري بالكيلو، نشري برطل، خاطش نطول باش نفتح ال boîte الاخرى اللي من بعدها. شريت زوج، يعني زوج رطال كيلو mais مقسوم على زوج. هنا السكر ما كنتش يعني حابة نشري نتاع الشكاره، كنت معوله نشري نتاع الشكاره كامل مع بعضها، وبعدها نصحتني اختي قالت لي اشري كل كيلو وحده احسن هكا، وتفتحي بالكيلو بالكيلو باينة وتصبيه في العلبة نتاعو. هنايا شريت وحده صغيرة نتاع كانديا، يعني supérette واسعة ما شاء الله. ما حبيتش نصور لكم الغاشي، حاولت اني نشد هنايا انواع الفراميج كما يقولوا، انواع الفراميج هاوليكم. شريت نوعت شوية، ما مشيتش غير نوع واحد. شرينا طريف من قوده، شوية شيدار، شوية نوعنا. اذا هنا هذا انواع يعني تاع الفرماج. وهنايا المايونيز اللي شريته كما قلت لكم رجعت هذاك، يعني ما عجبنيش رجعته. وهذا هنايا فرماج، كملت هذا النوع من الفريجيدير. هنا شريت طاج تاع بيض 58,000 عندهم البيض. هنا شريت طاج تاع بيض. حاولت ننوع شوية من الحويجات، نشري حويجه حويجه حويجه، يعني اسعار ما نحكي لكمش، يعني اسعار ربي يكون. انا حكمت لي شوية على شربات، شريت واحدة. ربي يكون ان شاء الله في عون الجميع ان شاء الله. هنا الاولاد راكم تعرفوا ما حبوش يكملوا بلا ما يهزوا حاجة، قلنا لهم خلوا الاخير. قالك غير نشرو. هنايا ما نازك غضبانه وقالت لك ما نحبش اللون الاصفر، راكي تعرف. المهم هنايا كملنا في الياغورت. انا كنت نحوس على ياغورت طبيعي، يعني بزاف حوايج ما لقيتهمش، مثلا كيما المطار لقيته فرغ، ولا حوست نشري الهريسه هذيك تاع تجي في باطا، يعني عملية شوية سهلة الاخر ما لقيتش. هنايا نحوس على ياغورت طبيعي. بعد مشيت رحنا، يعني ولادي هنايا راكم تعرفوا الولاد والاخر portable ما عدتش عارفه حتى كيفاش نشدو والله. انا تفكرت بلي مشيتش الايزيز، عنديش ايزيز، ومن بعدين كي رحت ما لقيتش الايزيز تاع الماعن. شريت صابون وخلاص، parce que انا عندي la vaisselle نغسل بيها، يعني في رمضان ما نغسلش على يديا، نكون صايمه وتعبانه والولاد راكم تعرفوا، نحاول نغسل ساعة على ساعة على يديا. شريت صابون اللي جا، هزيت واحد وخلاص، هاوليكم اللي ديتو. وكملنا هنا حاولت نحط المنظفات اللي شريتها الفوق والماكله لتحت، بدلت. المهم بعدين وشيت هذا الحوايج، درت وعاودت رجعته، mais قال لي راجل نشوفوا حاجة واحدة اخرى، عاودت رجعت شريت هذا. شريت هذا هاوليكم. بصابون الطرف مارسيليا. حاولت نحط الماكلة لتحت بركة، نخلي المنظفات الفوق، ما خلطهمش مع بعضهم. شريت les Jax هنايا، ال présentoir تاعي كان تقريبا يعني قدم لي شوية، حبيت نشري واحد اخر، لقيت نوعية ماشي مليحة، شريت غير les Jax. عاود رحت هنايا نزوكا نفحت لنا في هذه، قالت لنا اشروها لي مع ندير بها شمبرتي. هيا قلت لها فكنا، رحنا وزدنا مشينا شوية للصق لانس في هذه اللعبة كما تعرفوا، لعبناهم شوية بصح ما بغاوش يشبعوا. هيا رحت انا وخليتهم مع باباهم. هنا زيد في طريقي gel douche، هذا حشاكم نديرو بركة في لليدين في الطوالات تاع 10,000 هذاك يعني. هنايا انا شرب من القرعة تاع الياغورت تاعو، خفتها تسيح، حاولت نحطها في بلاصة يعني ما باش ما تسيحش برك. انا ما كانش عندي القهوة شريت، كاين بزاف حوايج راهم عندي ما شريتهمش، مثلا كيما التاي، حنا نشربوا لاتاي جماعة الصحراء راكم تعرفوا، نشربوا لاتاي ياسر ياسر. شريت قهوة كانتش عندي، كاين ياسر كيما العجائن كانوا عندي شوية، بغيت نشري الرشته وشخشوخه الظفر فقط يعني، والحوايج الاخرى كانوا عندي عفوا. وهنايا الروز، هنايا ما عرفناش السعر تاعهم، عندهم هما واحد العفسة l'appareil تعاودي تروحي تشوفي بها السعر، عندهم واحد l'appareil تشوفي بها السعر. دوك نجربها معاكم، راح نشوفوا السعر تاعها شحال، خاطش ما لقيتهمش ملصقين ال prix السعر. اروح مع بعضنا نشوفوا سعر. هنايا كنت نشوف في الحمص، parce que تفكرت بلي الحمص يعني عندي مشمخات، وكاين اللي عندي مشمخ مفور، بصح بغيت نزيد شوية خفت ما يكفينيش. هنايا رحنا، هاي ليكم l'appareil اللي تشوف السعر، تصوني طيط تخرج لك السعر، هاوليك 60,000 الروز هذا. عاود رجعت وزيد غير باطا روز صغيرة برك عندي، على واه انا ما ناكلوش الروز، بصح راجلي يبغيه نديرلو به سلطة macédoine. هنايا درت شريت حويجات اللي ناقصيني، يعني نصور لكم حتى les prix هنايا تاع الروز. شفت شحال نوع، ومن بعد عاودت رجعت ديت هذا اوليكم. كملنا ديت حمص، كملنا مع بعضنا. يعني هزيت شكاره كسكسي، puisque بقاو لي غير زوج، بالك نزيد نستهلك في اليومات هذه وحده ولا انا ما ناكلش في رمضان. وفي هنايا حاولت نقلب الفيديو برك باش يتريقل، خاطش بقى مقلوب. كملوا. وفي المناسبات مثلا في نصفيه ولا 27 راني ندير شخشوخه، ندير رشته، ندير شخشوخه الظفر، كل خطره واش ندير. وهذا مهزيت نتاع السبن. هنايا راجلي قال لي ما ندوش هذا ندو هذا، ها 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 ها، هو اللي خير الطعام parce que هو المسؤول عليه ماكلته، هو اللي يحبو. عاودنا احنا مشينا. هنا الاسوام تاع الكسكسي، بقينا نتشاوروا باش نزيدوا واحدة اخرى، حطيناهم ورحنا مشينا نكملوا. مازال لي حوايج الطاجين حلو، مازال لي هنايا هزيت شخشوخة الظفر، هزيت هذه. عندهم على زوج انواع، عندهم الخشينه شوية هاي ليك، وانا ديت هذيك شتيها مقرطفه صغيرة يعني. كنت نحوس على الرشته هنايا ما لقيتش الرشته. هي supérette يعني كبيرة ما شاء الله، بصح مقود الغاشي كاين بلايص فارغين فرغولهم، مثلا كيما رشته قلت لكم موطارد، كاين حوايج فرغوا ومازال ما ستوكاوش السلعة، parce que حنا رحنا في الليل، ماشي ليل، رحنا من بعد العصر، خرجنا ليل على ظلمه، يعني الوقت يفوت تمثم. supérette هنايا supérette الواحه توكورت حدا parc مسعودي. هنا ولادي يجروا لي راني نجي من وراهم باش نقدر اللوحة. هنا مانيش حابة ندي الكازوز، بصح الله غالب كي نشوفوه ما نولوش في وعيه، malgré محبسينو. ايا قلنا ندو غير زوج عرضيف. بصح ما نكذبش عليكم، هذا كي جيت للدار درت هذيك البيضة تبرد روعه. هنايا الياغورتا وكمل، خلينا غير القرعة باش نحاسبوا بها برك كي نعودوا خارجين باش يحسبونا يعني ال prix تاعها، خليناها ثم. هنايا جينا الحوايج طاجين حلو. هنايا المكسرات، انا ما نديش مكسرات، راكم تعرفوني انا اللي نبيع المكسرات وانا مولات المكسرات. هنايا ديت غير شوية كيوي، شوية اناناس، شوي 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 عين البقرة، شوية زبيب، هذا ما كان. ديت حويجات الطاجين حلو. الاسعار تاعهم اني دوك نصورها لكم، ها هي ليك الاسعار اللي حبت تحكم الفوطو وتشوف السعر. 320,000 الكيوي مجفف، الاناناس 235,000، المشماش، عين البقرة والزبيب. هنايا راني كل ما نروح نشري في بلاصة نقعد نقصر، يعني روعه. هما هنايا منظمين، ديك شغل خيمة يبيعوا فيها spécial حوايج طاجين حلو، وخيمة واحدة اخرى spécial يبيعوا فيها الزيتون والحوايج هذيك. انني نحاول اني نصور لكم يعني parce que كاين الغاشي، ما نحبش نطلع ال portable كي نشوف الغاشي. اذا هنايا صورت لكم كنت نهضر مع النساء اللي حدايا على ال prix وعجبهم المشماش ولا والو، est-ce que ندو ولا ما ندوش، parce que خفت يكون congelé ومخرجينه ومن بعد ندير للدار يفسد لي ولا. الحمد لله مش يعني مليح، ما بيش الصورة est-ce que واضحة ولا، بصح مليح، الجودة تاعو مليحة هايلة. شي شوي منا شوي منا شوي منا، ماشي رطل، اقل من رطل، شي تقريب نص رطل ولا ما كفاناش انا نزيدو نشرو وخلاص، نبداو به ان شاء الله فيه خير. عاودت هنايا برك كان الغاشي شوية ما قدرتش نصور مليح، ومن بعدين نعاود نصور يعني. من بعدها كملت صورت كيف رغت الحالة شوية. كملت صورت لكم. هنا راني نكمل كما قلت لكم غير الحوايج اللي ناقصيني، يعني كاين ياسر حوايج عندي في الدار، بغيت نكمل غير الحوايج اللي يخصوني ولا نزيد على الحوايج اللي مازال يعني عندي منهم غير شوية، حبيت نزيد عليهم. هنايا نسيت يعني زبيب ما شريتوش، خليته يوزن لي شوية زبيب. وعين البقرة مرضاتنيش كمية ديتها، بغيت قلت له زيد لي شوية. اذا من بعد هو كان يوزن لي. كاين هنا زبيب يعني الكحل الاسود، كاين زبيب الاصفر، اسود. بعد ما كملت شريت حوايج طاجين حلو، رحت مباشرة نشري الزيتون الاخضر والكحل. ختمناها بالزيتون الاخضر والزيتون الكحل، وهذا ما كان تبان لي هذه هي. وجينا خارجين نظن من اللي يبيع المخللات كملنا خرجنا للزيتون. شريت الزيتون الاخضر وشريت الزيتون الكحل. هذا ما كان يعني الزيتون تاعهم عجبني هاي الروعة. عندهم يعني هنا انواع المخللات. ديت انايا زيتون اخضر وزيتون اكحل فقط. هنايا فقط كنت مش قالوا لي بلي كاين المطارد، رجعت لقيتو ما كانش كاين غير هذا الحجم الكبير، يعني باطا الكبيرة كامل هاي ليكم، يعني كبيرة فيها 2 كيلو ولا ما باليش. انا بطلت ما شريتش، عاودنا خرجنا يعني نكمل باقي المشتريات نتاعي اللي بقاو ناقصيني من محل اخر. هنا انواع الزبدة، او رجعت شريت هريسه عادية، ما لقيتش يعني الهريسه اللي نحوس عليها. والزبده كما شفتوا انا ما شريتش parce que عندي الزبدة، شريت الهريسه هذه كانت تحويسه يعني ولا اروع. حوسنا احنا الاولاد، بدلنا الجو، وتعرفوا بعد الاختبارات يعني مباشرة. هنايا عاودنا رحنا للباب نتاع الخروج باش نحاسبو ثم ونخرجو. اللي هنا الشيكولا لازم عند الخرجه. وش نقول لكم، هنا نسيت اللبن، عاود رحت جبت، نروح نجيب واحدة برك، خاطش عولت ما نشربش اللبن في رمضان هذا، هو زعما ناكل ماكله صحية ومنا. وبعدين رجعت رحت كي شفت الحليب تفكرت قلت له واللبن، عاود رحت جبته وحدي. رحت هيا تك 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 تك، هزيت فيها 2 قراع تاع اللبن ورجعت شوية نشوف فيهم شوية، فوت بيه بالسمانه الاولى ومن بعد نشوف واش ندير. ان شاء الله علاه، ان شاء الله نحبس اللبن، ماذا بيا نحبس الحوايج كيما اللبن، الحوايج يدير لي غاز كيما غازوز، حوايج اللي ماهيش. هنايا هزيت 2 حوايج ماهيش صحية كامل، ان شاء الله نعاود نحبسها. هنايا رجعت دامو يحسب يعني باش يحسب لنا اللبن. وكما راكم تشوفوا هنا الزيت راه متوفر، ماهوش اليو بصح متوفر يعني الزيت. لهنا كان يحسب لنا بوبلي شيكولا. هنا يعني طلع لك الحساب منا ومنا، وكان يحسب او في 600 وحاجه وراه طالع او قريب 700، وربي يجيب الخير. هنا انا شوفوا كيفاش دخل عنده، وبعدين كي خرجته شوفوا وين لقيتو. وليك نحوسوا على انس وشوفوا وينو الفار تاعي، ربي يخليه لي يا ربي، وربي يخلي لكم وليداتكم ان شاء الله. هنا القائمة طويلة عريضة لا داعي لذكر ال total الاخير. وهنايا bye bye، رانا خارجين الخروج. فيديوهات اخرى ان شاء الله نتلاقاو. bye bye، دمتم الى اللقاء.